عليكم ورحمة الله وبركاته زملائي الأطباء. إن شاء الله اليوم بنتكلم عن موضوع مهم جدا وعلامة أو عرض مهم جدا لازم نسوي له differential diagnosis في البيدياتريك emergency. يعتبر واحد من أشهر البريزنتيشن في البيدياتريك emergency هو الويزنج اللي هو وزيز الصدر. الويزنج هو عبارة عن continuous expiratory musical sound، عبارة عن expiratory high pitch sound، وبيكون الخلل أو الباثولوجي في السمول برونكاي أو في البرونكيولز، بعكس الرونكاي أو الحشرجة هذه بتكون غالبا وجود السكريشن في اللارج برونكاي. أما إذا وجدت السكريشن أو الأبستركشن كان في السمول برونكاي أو في البرونكيولز، هذا بيسوي لنا اللي هو الإكسبيراتوري ويزنج. أوكي، فالسبب الويزنج هو عبارة عن partial obstruction at the level of small bronchi أو bronchioles، وبتكون غالبا lower airway obstruction، وممكن تكون located في مكان واحد فقط. ممكن تكون نسمع الويزنج في الصدر كامل، في صدر الطفل كامل. فإذا كان localized هذه غالبا الحالة بتمشي مع شيء باثولوجي بيكون local، يا أما في foreign body يا أما في local anomaly أو في local mass. هذه بتكون located. إذا كانت مثلا الحالة أزمة، كانت مثلا نيمونيا، كانت برونكولايتس، فغالبا هذه بتكون generalized wheezing. الويزنج يعتبر واحد من الموست common presentation في البيدياتريك اللي لازم نسوي له differential diagnosis. وإحنا هنا بنسوي اللي هو جملة بسيطة تساعدنا في حفظ differential diagnosis of acute wheezing. هذه الجملة: كن صبورا وركز على القلب. be patient and focus on heart. البي اللي هي البرونكولايتس، البيشنت اللي هي النيمونيا، and asthma. focus foreign body on organophosphorus poisoning. heart failure. لازم نحفظها بهذه الجملة: be patient and focus on heart اللي هي bronchiolitis, bronchopneumonia, interstitial pneumonia, congestive heart failure, foreign body aspiration, organophosphorus poisoning، أو يكون first episode of asthma. أوكي، هذا هو الديفرنشال دياجنوزيس تبع الاكيوت ويزنج. فكيف نفرق بينهم؟ في الاكيوت برونكولايتس غالبا بيكون في الانفانت من عمر شهرين الى عمر سنتين، وغالبا بيكون اقل من سنه. اوكي، بتكون البيك تبعه بعمر 6 الى 9 اشهر. بيكون في history of contact with older child او adult في عنده mild respiratory illness. غالبا احنا عشان ناكد البرونكولايتس احنا ممكن غالبا نجد history لكونتاكت مع upper respiratory tract infection من نفس العائلة. مثلا نسأل الأم: هل في أحد في البيت مريض عنده زكام، عنده common cold؟ لازم نسأل هذا السؤال. فإذا وجد هذا بيدعم لنا قصة البرونكولايتس. ثالث شيء: start with nasal discharge and mild to moderate fever like a common cold. مثل ما تكلمنا في فيديو البرونكولايتس إنه غالبا يبدأ شبيها بالcommon cold اللي هي الستيج اوف نازوفارنجايتس. يبدأ بشوية سيلان، شوية زكام، شوية فيفر، بتكون لو جريد فيفر، وتبدأ كأنها كومن كولد. تقعد 3 أيام، بعد 3 أيام تظهر اللي هي الستيج الثانية اللي هي الستيج اوف ويزنج أو الستيج اوف ريسبيراتوري ديستريس. غالبا ما يكونش فيه ريكرنت هيستوري اوف ريكرنت اتاك، ما يكونش فيه هيستوري اوف أزمة. هذه علامة مميزة عشان نفرقها من الأزمة. ما فيش هيستوري لريكرنت اتاك، وما فيش بيرسونال اور فاميلي هيستوري لأزمة. هذه الحالة إذا سوينا لها CBC وسي ار بي ممكن نفرقها عن النيمونيا اللي هي الأكيوت برونكولايتس. نفرقها عن النيمونيا ممكن بالسي بي سي والسي ار بي. غالبا بتكون نيجاتيف في حالة البرونكولايتس غالبا وليس دائما. أيضا احنا أكيد ما بنفرقش فقط بون تيست، ما بنفرقش بين النيمونيا والبرونكولايتس فقط بالسي بي سي والسي ار بي. أكيد احنا بنسوي اكس راي. فالاكس راي في البرونكولايتس بتكون هايبر انفليتد شيست، بتكون جنرالايزد اوبستراكتيف انفيزيما. هذه غالبا بتكون. فإذا وجد في علامات الكونسوليديشن فهذه الحالة احنا بنمشيها مع النيمونيا. وإذا كانت هذه الحالة نيمونيا غالبا بتكون اتيبيكال نيمونيا. إذا كان في نيمونيا مع ويزنج غالبا بتكون اتيبيكال اللي احنا نسميها برونكو نيمونيا أو انترستيشيال نيمونيا اللي تجيب كورس اتيبيكال. بيكون الكورس اتيبيكال والبيشنت الطفل بيجي بلو جريد فيفر، ممكن هاي جريد حتى. لكن اللي يميز الاتيبيكال نيمونيا انه الكورس تبعه طويل جدا. يعني بيكون اسبوع الطفل بيعاني مثلا من دراي كاف، اسبوع ماليز، بعد اسبوع تبدا اللي هي البرودكتيف كاف، تبدا الفيفر، تبدا الاشياء التيبيكال تبع النيمونيا. كيف نعرف انها ازمه؟ يكون في هيستوري
لريكرنت اتاك، يكون في فاميلي او بيرسونال هيستوري الازمه، يكون الطفل غالبا اكثر من سنتين. طبعا الازمه unlikely في الانفانت، لكن اذا وجد ويزنج في الانفانت اخر ما نفكر فيه هو الازمه. اذا وجد ويزنج في الانفانت اخر ما نفكر فيه هو الازمه، واول ما نفكر فيه هو البرونكيولايتس. رابع شيء اللي هو البوزيتيف فاميلي هيستوري، مثل ما تكلمنا في هناك دراماتيك ريسبونس للبرونكودايليتر، حتى انه في نسبه معينه من البرونكولايتس يستجيبوا للسالبوتامول، لكن في الازمه بيكون دراماتيك ريسبونس. ممكن نسمع كريبيتيشن اذا كان associated with infection. هذه كيف نعرف الازمه. كيف نعرف اللي هو النيمونيا؟ تكلمنا انها اتيبيكال كورس، ممكن ياخذ اسبوع الى 10 ايام. history of malaise, history of fatigue, history of dry cough, history of low grade fever. بعدين بعد اسبوع تبدا تتحول الى high grade fever، وتبدا اعراض التيبيكال نيمونيا تكون موجوده. اذا سمعنا صدر المريض ممكن نحصل اللي هو الكريبيتيشن تكون اكثر من الويزنج. اذا كان الكريبيتيشن اكثر من الويزنج هذه تمشي الحاله مع نيمونيا. اذا كان الويزنج اكثر من الكريبيتيشن هذه تمشي يا مع برونكولايتس او مع ازمه. الدبليو بي سي بتكون هاي ليكوسايت، السي ار بي بيكون بوزيتيف غالبا في حاله النيمونيا. كيف نعرف انه فورن بدي اسبيريشن؟ من الهيستوري، انه sudden onset، ما هوش gradual وما هوش acute، تكون sudden يعني دقائق، وبيكون الطفل يشتكي من شوكينج، يعني في هيستوري لشوكينج، بالرغم انه ممكن ياتي الينا الفورن بدي اسبيريشن ككرونيك كيس وليس acute كيس. لكن اذا كان acute wheezing يعني within minutes او within hours احنا بنفكر بالفورن بدي. اذا كان في هيستوري للشوكينج، اذا كان ما فيش اي هيستوري لاذر illness، يعني ما فيش هيستوري اوف upper respiratory tract infection، ما فيش هيستوري لشيست انفكشن، ما فيش هيستوري لازمه، في هذه الحاله احنا يعني بيكون هيستوري كلير. اذا كان الهيستوري كلير احنا نفكر بالفورن بدي. هذا ما فيش ريسبونس للبرونكوديليتر، هذا شيء اكيد انه ما فيش اي استجابه للبرونكوديليتر، لانه اصلا في obstruction من الفورن بدي. وبنأكد هذا الفورن بدي اسبيريشن بواسطه البرونكوسكوبي. الاورجانوفوسفورس بوزنينج طبعا يكون في معنا هيستوري اوف انجستشن او انهيليشن للاورجانوفوسفورس، يكون في معنا برفيوز سكريشن من كل اللي هي البودي سكريشن، يكون في مثلا نيزل ديسشارج، يكون في لاكريميشن، سلايفيشن، ويكون في ريسبيراتوري ديستريس، ونسمع الصدر كله كريبيتيشن وويزنج، ويكون في ديكريز ذا ليفل اوف كونشسنس. ولازم في اي حاله ويزنج لازم نفحص البيوبل، انه اذا كانت بين بوينت بيوبل هذه بتشير الى الاورجانو فوسفورس بوزنينج. وفي الحقيقه الاورجانو فوسفورس بنشخصها كلينيكالي، بنعرفها من الهيستوري. اوكي، هذا هو الديفرنشال دايجنوستس. اخر شيء اللي هو الكونجستيف هارت فيلير. الكونجستيف هارت فيلير طبعا احنا بنعرفه يعني من الهيستوري والاكزامينيشن. من الهيستوري بيكون فيه هيستوري اوف فيلير تو ثرايف، ممكن يكون فيه هيستوري للسيانوتيك تيتس او السيانوتيك سبيلز، انه الطفل لما يرضع بيحصل له سويتنج اللي نسميها الكولد سويتنج، هذا بتمشي اكثر مع الهارت فيلير. الطفل مثلا في عنده ريكرنت اتاك اوف شيست انفكشن بسبب اللي هو البلمونري كونجستشن، ممكن نسال من الهيستوري تبع النيتال هيستوري، انه حصل للطفل مثلا سيانوسيس. اذا كان سيانوتيك هارت ديزيز الطفل مثلا احتاج اكسجين، الطفل مثلا ولد وهو عنده ديستريس، فلازم نسال عن البري نيتال والنيتال والبوست نيتال فاميلي هيستوري. من الاعراض من العلامات احنا بنحط السماعه على الصدر بنشوف انه في تيكيكارديا، في مثلا قالوا بريدم، بنشوف انه في اورجانوميجالي، لما نفحص الطفل في اورجانوميجالي، ممكن نشوف اللي هو في سيانوسيس. فهذه الحاله بتكون غالبا ماشيه مع كاردياك كيس، وهذه الحاله على طول نحولها انهم يسووا ايكو كارديوغرافي. واذا ضربنا اكس راي ممكن نشوف اللي هو الكارديوميجالي، بيكون اللي هو الشادو تبع الهارت اكثر من 50% من الشيست الراديوغراف، هذا بتكون غالبا ماشيه مع هارت فيلير. هذا هو الديفرنشال دايجنوزيس تبع الويزنج ان بيدياتريك ايمرجنسي. ودمتم بود.